رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما
أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب نجني من القوم الظالمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير